السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد عبد الله، والنهارده ان شاء الله هنكمل تصميم الفاير الارم سيستم على الاوتوكاد. عرفنا مع بعضنا من خلال الحلقة السابقة كيفية عمل الاداة، ووزعنا مع بعضنا الديتكتورز في المكان. والنهارده هنكمل تصميمنا، هنربط بين الاليفيتور ونظام الاير كونديشن مع نظام الفاير الارم سيستم، وهنوزع المانوال كول بوينت والميكروفون في الدور الاول من المول التجاري. اول حاجة هعمل ان انا بروح اثبت لوحة الفاير الارم كنترول بانل في مكان مناسب. انا عندي مكان مخصص لجميع لوحات الدور، عندي الرايزر وعندي لوحة الامرجنسي وعندي لوحة الخدمات العامة. باجي جنبيهم وبحط لوحة الفاير الارم كنترول بانل. انا بروح للليجند بتاعتي، بحدد لوحة الفاير الارم كنترول بانل، بدوس سي او انتر اختصار الامر كوبي، بيقول لي حدد نقطة البيز بوينت. بحدد نقطة البيز بوينت وبروح لمكان اللوح وبوقع لوحة الفاير الارم كنترول بانل، واطلع من الامر بيسك. دي لوحة الفاير الارم كنترول بانل اللي هتربط لي جميع مكونات نظام الفاير الارم كنترول بانل عندي في المبنى بالكامل. تاني حاجة بروح بربط بين نظام الاير كونديشن ونظام الفاير الارم سيستم والاليفيتور ونظام الفاير الارم سيستم، وعرفنا ان انا بربط بينهم بالكنترول مديول. انا بروح للليجند وبروح للكنترول مديول، بحدد الكنترول مديول، بدوس سي او انتر، بيقول لي حدد لي نقطة البيس بوينت. حدد نقطة البيس بوينت في المنتصف، وبتحرك وبروح للوحة الاير كونديشن في كل محل وبوقع الكنترول مديول. انا عرفت بربط بين نظام الاير كونديشن ونظام الفاير الارم سيستم، لان عند حدوث حريق الاير كونديشن بيضخ هواء في المكان وبيساعد على اشتعال الحريق، وبالتالي بيمنع الاير كونديشن ان هو يضخ هواء في المكان. كده انا عملت ربط بين لوحة الفاير الارم كنترول بانل ولوحات الاير كونديشن بالكامل. عند الاليفيتور بربط بين لوحة الفاير الارم كنترول بانل والاليفيتور كنترول عن طريق الكنترول مديول، وبوقع الكنترول مديول عند الاليفيتور وبطلع من الامر باسك. كده مش فاضل غير توزيع المانوال كول بوينت والميكروفون، هوزعهم في الكوريدور واماكن الخروج. لازم اخد بالي ان جميع واجهات المحلات بالكامل مصنوعة من الزجاج، وبالتالي مش هقدر اثبت عليهم اي حاجة. وانا عندي الاوبن اريا مثبت عليها ترابزين، وبالتالي مفيش مكان في الكوريدور اقدر اثبت عليه الميكروفون والمانوال كول بوينت غير 4 عواميد اقدر اثبت عليهم الميكروفون والمانوال كول بوينت تثبيت اكسبوزد. عندي اماكن الخروج اللي اقدر اثبت عليهم عندي من ناحية السلم. واتفقنا في الحلقة السابقة ان انا مش هوزع ديتكتورز في السقف بتاع الكوريدور، لان درجة الخطورة قليلة جدا، لان مفيش اي مواد قابلة للاشتعال ودائما ممتلئ بالاشخاص. فلو حصل حريق عندي في الكوريدور، وده احتمال قليل جدا، فالكوريدور دائما ممتلئ بالاشخاص، واي حد هيشاهد الحريق هيدوس على المانوال كول بوينت ويشغل انذار الحريق. انا بوزع الميكروفون ومانوال كول بوينت، بروح للليجند، باخد نسخة من المانوال كول بوينت، بحددها، بدوس سي او انتر، حد نقطة البيز بوينت، بدوس اسك، بروح اخد نسخة من الميكروفون، بدوس سي او انتر، حدد نقطة البيز بوينت. ودايما الميكروفون والمانوال كول بوينت بيتثبتوا مع بعضهم، علشان كده بحطهم في مكان واحد.
بثبتهم بالشكل ده، وبحدد الشكل قدامي، بدوس كليك يمين بعملهم جروب. لو جيت دوست على اي حاجة فيهم بيتحدد لي الشكل بالكامل، وباخدهم كوبي CO انتر، بحدد نقطة البيز بوينت وبتحرك بيهم في الدور. عندي اماكن الخروج السلم، بثبتهم على الحائط جنب السلم. عندي الاربع عواميد اللي هثبت عليهم، ده التثبيت زي ما اتفقنا ان هو يبقى تثبيت اكسبوزد. لازم اعمل له دوران، بدوس اسك وبحدد الشكل، بعمل له دوران من خلال امر روتيت، بدوس RO انتر، صار الامر روتيت، بيقول لي حدد لي نقطة البيز بوينت اللي هعمل دوران من خلالها، وبشغل القرص معايا عشان اعمل دوران بزاوية 90. بعد كده بحدد الشكل، بعمل موف انتر، بحدد نقطة البيز بوينت اللي اتحرك منها، بلغي القرص عشان اتحرك براحتي، وبثبت على العمود الثالث، بحدد الشكل، بدوس CO انتر، باخد نقطة البيز بوينت وبروح اثبته على العمود الرابع. بعد ما خلصت توزيع جميع مكونات نظام الفاير الارم، خلاص انا مش محتاج لوحات التكييف. بحدد لوحات التكييف، بدوس كليك يمين، بختار سيلكت سيميلر، بيحدد لي جميع اللوحات في الدور بالكامل، وبضغط ديليت. ده كان توزيع مكونات الفاير الارم سيستم، والحلقة القادمة ان شاء الله هنشرح الوايرنج وعمل شوب دروينج للوحة اللي قدامي. شكرا للمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.